les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم راح نديرو le 5e chapitre et le dernier في la microbiologie اللي هو les plasmides. Bon, هنا راني ناسيه اسا. وشنو هو un plasmide? Un plasmide كيما راكم تشوفوا في لا فوتو c'est une molécule d'ADN extra-chromosomique. معناتها l'ADN راه وحده، هاوليك شوفوا راه وحده. و la molécule ولا البلاسميد راهو وحده. واش يدير البلاسميد؟ هاد البلاسميد هو سي ان انسامبل ولا سي ان انسامبل دي جين. هاد لي جين يمدوا لهاديك لا بكتيري، يمدوا لها ان كاركتير اون بلس. معناتها لا دي ان تاعها يكون دي ان نورمال تاع لي فونكسيون يسينثيزي لي بروتيين تاعها اي تو، مي هاد البلاسميد يمد ان كاركتير اون بلس. جينيرالمون واش يقدر يكون الكاركتير هذا؟ La résistance لcertain antibiotiques ou لcertain فايس. هذا هو la fonction principale تاع البلاسميد واش يمد. معناتها un plasmide c'est une molécule d'ADN extra-chromosomique possède l'ensemble des gènes qui lui permet de se répliquer d'une manière indépendante. ولازم نعرفوا تانيك باللي هاد البلاسميد تصرى له ريبليكاسيون indépendamment على l'ADN. معناتها ما يحتاجش يلصق مع l'ADN باش تصرى له ريبليكاسيون. ريبليكاسيون هي هذيك الاستنساخ والترجمه اللي قريناها في ترمينال. اون سي جامي واحد ما يكونش فاهم هذا لو تيرم. هاوليك واش معناتها ان بلاسميد؟ نعاودو بيان باش نفهموا شنو هو البلاسميد، شنو هما لي فونكسيون ديالو. ان بلاسميد سي une molécule d'ADN extra-chromosomique possède l'ensemble des gènes qui lui permet de se répliquer d'une manière indépendante. C'est bon. Donc نروحو نشوفوا les formes تاع البلاسميد. البلاسميد هذا يكون عنده 3 formes essentielles. عم يبانوا لكم في لي فوتو مع ليكسبليكاسيون ديالي. عندنا 3 formes essentielles ولا principales تاع البلاسميد. عندنا une forme linéaire معناتها complètement dénaturée. معناتها تكون كيما لي كروماتين. شفاو لي كروماتين كيفاش يكونوا محلولين هكاك. لا فورم لينيير تاع البلاسميد يكون محلول كلي كروماتين، بصح هو ماشي كروماتين، هو بلاسميد. عندنا لا فورم ناتيف اللي هي تكون دوبل إليس. بون اذا لقيت دي فوتو راح نحطهم لكم باش تكون بلو كلير. وعندنا بارسيالمون ديناتوري. معناتها عندنا لا فورم بارسيالمون ديناتوري. بارسيالمون ديناتوري كيفاش تكون سوا سيركولير سوا ريلاشي. اذا لقيت كيما نعاود بور لا 3e فوا ان كاين لي فوتو، اذا بانوا لكم هنا لي فوتو سي تري بيان، معناتها très bien clair. قال لك وشنو هي لاكتيفيتي بيولوجيك، وشنو هي لاكتيفيتي بيولوجيك تاع هاد لي بلاسميد. لي بلاسميد واش يقدروا يديروا؟ البلاسميد هذا قادر يدير لك une production des substances à rôle pathogène. معناتها لا بكتيري ما تكونش تخدم لنا دي سبستانس propre à elle bien sûr، ما تكونش تخدم لنا لي سبستانس. اون فوا يدخل عندها بلاسميد ولا يتسنتيتيزا عندها ان بلاسميد ولا يجيها ان بلاسميد، تولي تسنتيتيزي لك هاد لي سبستانس اللي يكونوا بروبر ا ال ويكونوا جينيرالمون رول تاعهم باثوجين. معناتها le deuxième rôle ou la deuxième activité biologique تاع البلاسميد c'est la production des bactériocines. Le 3e rôle, c'est la résistance aux antibiotiques et aux métaux lourds. معناتها هنا يدير لك لا ريزيستانس اللي هي المقاومه ولا المناعه ضد لي زونتيبيوتيك المضادات الحيويه ولا لي ميتو لور، شغل المعادن ياثروا بزاف في لي بكتيري ولا ياثروا بزاف اون سيلول دوني. La 4e activité biologique, c'est un caractère biochimique. Il met un caractère biochimique dans la cellule. هاوليك les activités biologiques اللي يقدر يديرهم لنا un plasmide. دوكا نروحو لو تيب دي بلاسميد. فرقوا بين لي تيب دي بلاسميد اللي راح نديروهم دوكا وبين لي 3 فورم دي بلاسميد. سي با دو تو لا ميم شوز. هنا شحال عندنا من نوع تاع بلاسميد
والهيكا لي فورم كيفاش يكون لا فورم تاعو. اتونسيون اذا بوزاو لكم اون كاستيون هكا، اذا قالوا لكم لي تيب هامليك اللي راح نديروهم دوكا، اذا قالوا لكم لي فورم قولوا لهم لينيير و بارسيالمون ديناتوري اكسيتيرا. عندنا 3 تيب اوسي تاع لي بلاسميد. عندنا لو بلاسميد كونجوغاتيف. وشنو هو لو بلاسميد كونجوغاتيف؟ لو بلاسميد كونجوغاتيف فيه الفاكتور اف. لو فاكتور اف وشنو هو سي ان فاكتور تاع الفيرتيليتي qui participe à la conjugaison. وشنو هي conjugaison؟ هي un phénomène de transfert تاع هاد le plasmide entre deux bactéries. Une bactérie تكون ما عندهاش une bactérie تكون عندها هاد le facteur تاع الفيرتيليتي. une bactérie تكون résistante تكون اون بكتيري ما عندهاش هذا الفاكتور. معناتها من وحده تكون اف بلس عندها، الوحده ما عندهاش. هذه هي لا كونجوغيزون. شغل انا نحكم ستيلو نمدو لواحد اخر. معناتها تخيلوا هذاك ستيلو هو البلاسميد وانا اون بكتيري اف بلس، معناتها عندي ستيلو، معناتها عندي الفاكتور دو فيرتيليتي. نمدو لان اون اوتر بيرسون ولا ان اوتر ايتوديون ما عندوش الفاكتور دو فيرتيليتي، معناتها يكون اف موان. كي يكون اف موان ويستقبل لو فاكتور دو فيرتيليتي يولي اف بلس. هذا هو لو فينومين دو كونجوغيزون. معناتها اون بكتيري دونوز اون بكتيري ريسيفوز. هاوليك معناتها هنا واش يولي ان بلاسميد ان بلاسميد كونجوغاتيف، ان بلاسميد يتنقل ولا شغل يتمد، ان بلاسميد يتمد. هاوليك واش معناتها بالدارجه بيناتنا زعما ان بلاسميد كونجوغاتيف واش حاب يقول. ان بلاسميد دو ريزيستانس c'est un plasmide, c'est le caractère تاعو la plus importante, c'est la résistance. هاد le plasmide il code aux résistances aux antibiotiques et aux métaux lourds. نسموه un plasmide de résistance. فيه des gènes يكوديو la résistance les antibiotiques. عندنا le dernier type, c'est le plasmide de virulence. معناتها certains plasmides peuvent sortir de gènes et se relier. معناتها plasmide de virulence معناتها يقدر يكون هذا البلاسميد يخرج من لا بكتيري ويعاود يتليا مع l'ADN تاعها. دوكا نروحو نقراو لا ريبليكاسيون. لا ريبليكاسيون كيفاش تصرا في ان بلاسميد؟ تصرا بان ADN ان 3 بوليميراز. و لو تيب دو ريبليكاسيون اللي راح تصرا سوا تكون تيتا جينيرالمون في لي غرام نيجاتيف وتكون بي ديريكسيونيل، معناتها تروح من هذه الجهه ومن هذه الجهه، معناتها يخدم في زوج جوايح. و الي بلو رابيد وتكون بلو رابيد لاخاطرش الي بي ديريكسيونيل. وعندنا ان اوتر تيب اللي هو لو سيركل رولون. اذا قالوا لكم لو تيب دو ريبليكاسيون عند لي بكتيري، اذا كانت غرام نيجاتيف تكون تيتا بي ديريكسيونيل و الي رابيد، وإلا كانت غرام لي بكتيري كانوا غرام بوزيتيف تكون sous forme d'un cercle roulant ou d'une manière phage. نروحو la régulation de la réplication. La régulation de la réplication كيفاش تبدا تصرا هاد la réplication. عندنا ان جين في البلاسميد واسمو كاب. هاد لو جين يسنتيتيزي لنا اون بروتيين ريبريسور، نسموها بروتيين ريبريسور. هاد لا بروتيين ريبريسور تروح تحرض لو جين غوب باش يسنتيتيزي لنا اون بروتيين نسموها لينيسياتور. لينيسياتور هذا يروح يتفيكسلنا على هاد لا بارتي اللي بين هاد لي بوكل وبين لو جين بروموتور. نعاودو نولو لهنا. عندنا ان ADN بوليميراز يجي يحرض لنا ولا شغل اللي يجي يحرض لنا الجين هذا بروموتور باش تبدا لنا لا ريبليكاسيون. هنايا هاوليك l'ADN راهو يتريبليكا باش يولي ايرين. عندنا هاد لا بارتي اللي بين البروموتور وبين لا بوكل هذه باش l'ADN يولي ايرين. عندنا نسموها سيكونس دوريجين.
بون لا ريبليكاسيون هنا هي لا دي ان يولي ايرين، وهنايا كيما تصرا في لا دي ان نورمال عادي، وهنا لا دي ان اللي رانا نقصدوا فيه هذا لا دي ان سي لا دي ان تاع البلاسميد ماشي لا دي ان نورمال. وصح البروسيسوس من الاول ما يبداش كيف مي هنايا راح يكون لا بلوبار كيف. بون هذه هي لا ريغولاسيون دو لا ريبليكاسيون. اون سي جامي يعطيو لكم بلوتو هاد الشيما ويقولوا لكم كملوه ولا قولوا لي اون جينيرال واش يصرا فيه. دوكا نروحوا للكوراج دي بلاسميد. واش معناتها الكوراج؟ الكوراج هو لينيبيسيون دو ريبليكاسيون دي بلاسميد بار دي اجون ميتاني. معناتها يكون عندنا ان بلاسميد، هذاك البلاسميد في لي سيلول فيه ما ينتقلش هكا. علاش؟ لا خاطرش حنا اوتيليزينا دي اجون ميتاني. هاد لي اجون ما خلاوناش لو بلاسميد هذا باغ اكزومبل، ما خلاوناش هاد لو بلاسميد باغ اكزومبل ينتقل منا لهاد لي بكتيري. شوفوا هنا نقص ومن بعد هنايا ما خلاش لي هنا بون هنا كانت نورمال اون بكتيري كي ديفيزات نص عطات البلاسميد لهذا نص عطات البلاسميد لهذا، سي تو طافي نورمال لاخاطرش يتقسم كيما يتقسم لا دي ان. ومن بعد حنا في هاد لا بارتي اوتيليزينا لي اجون هادوما لي اجون ميتاني اللي دوك نعطيهم لكم. واش يخلو هاد لا بكتيري اللي ما درنا لهاش لي اجون تقسم البلاسميد ديالها، مي هادي سيغتان بكتيري ما يوليش عندهم البلاسميد. ومن بعد هنايا يخرجوا لنا دي بكتيري عندهم بلاسميد ودي بكتيري ما عندهمش. شغل هنايا هاد لي اجون ميتاني يديروا لنا طفرات في لو ترونسبور تاع هاد لو بلاسميد. معناتها لو كوراج كيقولوا لنا شنو هو؟ هي لينيبيسيون سي التثبيط تاع لا ريبليكاسيون تاع البلاسميد. يتثبط عمليه تاع الترجمه ولا عمليه تاع الاستنساخ تاع البلاسميد باش ينتقل ولا يروح لون اوتر بكتيري. باش هو جينيرالمون يكون par des agents mutanés. وشنو هو لو بوت ديالو؟ لو بوت سي éliminer un caractère donné. Ça dépend le caractère اللي في البلاسميد هذا. capable يكون un caractère تاع la résistance, un caractère تاع la synthèse تاع un substance. انا راني حابه هاد لا بكتيري نجردها ولا نحي لها هاد الكاركتير. واش ندير؟ نستعمل لو كوراج. لو بوت تاعو سي éliminer un caractère donné. وشنو هما لي تريتمون ولا وشنو هما هاد لي سوبستانس ولا هاد لي زاجون ميتاني؟ هما الكولورون داكريدين. الا لقيت لا فوتو ديالو نحطوه لكم. لو برومور ديتيديوم ولا ان انتيبيوتيك ولا لا تمبيراتور. هادو هما لي تريتمون اللي نوتيليزيوهم في لو كوراج دي بلاسميد. دوكا نروحو لان اوتر تيرم اللي هو لو groupe d'incompatibilité. وشنو هو؟ ces deux plasmides ne peuvent pas être dans la même bactérie. هاد le groupe d'incompatibilité معناتها impossible يكونوا عندنا deux plasmides في une même bactérie. surtout إذا كانوا يبارطاجيو le même caractère. معناتها عندنا بلاسميد تاع الريزيستانس وبلاسميد تاع ريزيستانس. جامي ما يكونوا دو بلاسميد تاع ريزيستانس. كابابل يكون بلاسميد تاع ريزيستانس وبلاسميد تاع سينتيز مثلا تاع اون سوبستانس بيوشيميك. هذه وي نقبلوها. مي باش يكونوا دو بلاسميد لو ميم كاركتير نو، هذه جامي ما تكون في اون ميم بكتيري. لاخاطرش هاد لي بلاسميد ils sont exigènes. قال لك هنايا لاخاطرش ils partagent le même exigène pour leur réplication. لاخاطرش عندهم خاطرش من بعدا كيديروا لنا ريبليكاسيون يخرجوا لنا عفسه وحده. الوغ سي با لابيل لا بكتيري تخلي عندها زوج بلاسميد. شغل واحد عنده باغ اكزومبل سي با كوا هنايا باغ اكزومبل نقولوا واحد عنده زوج تاع لي كيتمان ولا زوج تاع لي شارجور وهو عنده تليفون واحد. واش يدير به؟ يوتيليزي كيتمان واحد والاخر يمدوا ولا يبيعوا ولا هكذاك. سي لا ميم شوز. جامي ما يكونوا دو بلاسميد في اون ميم بكتيري.
دوكا نروحو لو ترانسفير تاع هاد لي بلاسميد. لو ترانسفير سوا يكون ترانسدكسيون سوا يكون ترانسفورماسيون سوا يكون كونجوغيزون. دونك نجيو نشوفو في هاد لو شيما. هنايا كيفاش ينتقل لو بلاسميد ولا كيفاش يتكون لنا البلاسميد. لا بروميير دي شوز باغ اكزومبل يكون عندنا ترانسفورماسيون. واش معناتها ترانسفورماسيون؟ تكون عندنا اون سيلول دونوز، هذيك لا سيلول دونوز عندها واسمو عندها اديان. l'ADN تاعها يكون يمد لها ان كاركتير معناتها دوريجين. باغ اكزومبل كيما حنايا العباد دوريجين واحد عينيه زروقه، سي لا ميم شوز. هاد لا سيلول سي دوريجين الي باغ اكزومبل الي عندها لا ريزيستانس لسيغتان سوبستانس. هاد لا سيلول سيغتان مومون دوني تموت، معناتها تبردي لاديان تاعها. لاديان تاعها يولي اديان ليبر. هذاك لاديان ليبر واش دير؟ تستقبلو اون اوتر سيلول اللي يسموها سيلول غوسوفوز، تكون عندها ان اديان بصح تزيد ان اديان واحد اخر، بصح هذاك الاديان ما يوليش واسمو اديان، مي يولي يسموه بلاسميد. ولو ميم كاركتير اللي كان عند هاد لا بكتيري الاولى يولي عند لا بكتيري الدوزيام. نروحو لا ترانسدكسيون. لا ترانسدكسيون شنو هي؟ لا ترانسدكسيون باغ اكزومبل اون بكتيري دونوز تنفكت بان فيروس. لو فيروس هذاك يرفد ولا ياخذ لاديان ومن بعدك لا سيلول تموت، هذاك لو فيروس يخرج ويروح يليبيري لاديان هذاك ولا يليبيري كيما نقولوا هذاك واش كان رافد يليبيريه داخل اون سيلول غوسوفوز. هذه يسموها لا ترانسدكسيون. لا ترانسدكسيون لازم يكون عندنا ان فيروس. Par contre, la transformation non, un ADN يدخل في une autre cellule ما يوليش ADN تاعها ما يولي plasmide. Le dernier transfert تاع البلاسميد هو الكونجوغيزون. عندنا transfert de plasmide, transfert du chromosome. Par exemple هنا cellule donneuse بلا كونجوغيزون معناتها لي دو سيتوبلازم يرتبطوا، معناتها هاد لا ممبران تتحد مع هاد لا ممبران ولا ممبران هذه تتحد مع هاد لا ممبران و لو بلاسميد ينتقل منا لهنا من سيلول دونوز لسيلول غوسوفوز. فوالا هاي لي كيفاش تصرا لا كونجوغيزون. لا كونجوغيزون لازم يكون اتحاد بين لي دو سيتوبلازم تاع لا سيلول دونوز ولا سيلول غوسوفوز. دوكا نروحو لو ترانسبوزون. وشنو هو لو ترانسبوزون؟ لو ترانسبوزون هما سي اون سيري دي جين وين يروحو يتفيكساو على لي زيكستريميتي تاع ان جين دوني ولا تاع ان بلاسميد باش يشكلوا لنا وشنو؟ يشكلوا لنا ان سيت دانسيرسيون في لي زيكستريميتي هامليك. وقال لك peuvent migrer d'une وقال لك ثاني peuvent migrer d'une molécule à une autre. معناتها هاد لي زيكستريميتي ولا هاد لي جين اللي يتفيكساو على هاد لا سيري تاع لي جين يقدروا يديبلاسيو ويقدروا ولا تقدر تصرى لهم اون ميغراسيون من ان جين لان اوتر ولا من ان بلاسميد لان اوتر اكسيتيرا. معناتها كيقولوا لنا وشنو هو لو ترانسبوزون. لو ترانسبوزون ولا لو ترانسبوزون sont formés d'une série de gènes ou la deux gènes constituer un site d'insertion à chaque extrémité ou peuvent migrer d'une molécule à une autre. Voilà. Bon, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam!